سيادنا، السلام عليكم، اهلا ومرحبا بالجميع. اليوم جيناكم بواحد الفيلا اللي كاينه في ولاد وجيه، اللي قريبه لمدرسة العرفان، اللي قريبه للمعرض اللي كيعمر في ولاد وجيه، اللي في ال double voie اللي كتهبط لسلا وكتهبط الاسواق سلام، قريب station زيز، قريب. تنحاول نشرح لكم اكثر باش تعرفوا حتى الفيلا فين جات. هاد الفيلا هادي اللي فيها 237 mètres carrés، والمساحة المبنية هي 137 على 3 niveaux. هادي فيها la cave وفيها الطبق الاول والطبق الثاني وفيها كراج طوموبيل. هاد الفيلا هادي اللي فيها 5 ديال الغرف وفيها 3 ديال الصالونات وفيها الدوشات اللي غنشوفوهم مع بعضنا. كيف ما كتشوفوا فيلا مفينيه، نقية، واللي كنشوفوه كنصوروا لكم، سواء اي حاجة فيها يعني اللي كاينه راه كتشوفوه، يعني كنصوروا بعين المشاهد وكانك كتسارى الدار ديالك بيدك. كنتمناو اننا نكونوا دائما معكم في المستوى ودائما كنقدموا لكم le choix اللي كتقلبوا عليه. هذه فيلا صغيرة، وحتى اللي كان مهتم عليه الى الاتصال بالارقام الظاهرة على الشاشة، وحنا دائما راه في تواصل معكم ودائما في تجديد. حنا بعد مرة ما كنتوصلوش باش نتواصلوا مع الناس كاملين، ولكن راه كنرجعوا باش نشوفوا الميساجات ديالكم وكنعاودوا بكم الرد، لان الضغط ديال المكالمات هو اللي تنفكروا ان شاء الله باش يكونوا عندنا ارقام كثيرة اللي تحاول انها تتواصل مع المشاهدين ديالنا كاملين. ويعني حنا بديك الطريقة باش كنخدموا ولا باش كنصوروا ولا باش كنوصلوا الناس، حنا كنعتمدوا على التلقائية والعفويه اللي كنتواصلوا بها معكم، باش الانسان كي يوصل العقار ديالو بكل سهولة، وانه ما كي كنوفروا عليه عناء السفر وعناء التنقل، على انه راه كانه راه كيشوف الفيلا وكانه فيها. بالنسبة للناس اللي تيبغيو يديروا كريدي، راه كريدي كديروه مع la banque. بالنسبة لهاد الفيلا هادي راه الكريدي كديروه مع la banque، يعني ماشي مع مول الملك. وهاد الفيلا هادي راه ممكن انها تقدر تباع حتى في الفراش ديالها، وراهم مواليها تيقولوا 250 مليون قابلة للتفاوض، يعني 250 مليون راها قابلة للنقصان مع أصحاب الملك. وكيف ما كتشوفوا هذا ال deuxième ديالها اللي فيه 4 ديال الغرف، كاينة غرفة اللي الدوش ديالها التواليت، وكاينة 3 ديال الغرف، وكاينة غرفة من بينهم اللي عندها البالكون كبير. كنتمناو على اننا دائما نكونوا معكم في المستوى ونكونوا عند حسن ظنكم، وكنتمناو ان نكونوا كنقربوا لكم كل حاجة، ويعني حنا اللي شفناه كنوريوه لكم واللي شفناه كنقولوه. وحتى الناس اللي عندهم شقق او عندهم فيلات او عندهم شي حاجة بغاو يبيعوها، راه ما عليهم الا الاتصال بالرقم الظاهر على الشاشة، واننا راه كنحدوا معكم الوقت وباش كنصوروا لكم العقار ديالكم. كنتمنى ان المعلومات تكون واضحة كاملة، وكنتمنى انني دائما نكون معكم في المستوى، ونكونوا دائما كنقدموا لكم كل حاجة كيف ما شفناها، كيف ما كنحاولوا اننا نشوفوها بطريقة كيف ما تعودتوا علينا. هنا كيف كنشوفوا ال deuxième ديالها اللي هو هذا، اللي قلنا فيه 4 ديال الغرف، وفيه هاد. الدوش، وفيه دوش اللي كاينه مع الغرفة مع البالكون اللي كاينه في chambre نيت. هذه راه موجودة قلنا بالقنيطره ولاد وجيه. قلنا المساحة ديالها هي 237 و 137، مساحة مبنية على 3 niveaux. الحي راقي، الحي calme، فيلا يعني في المتناول. حتى اللي كان مهتم انها وعجباتو حنا صورناها وحطيناها في la chaîne ديالنا باش كل واحد يلقى le choix اللي كيقلب عليه في هاد القناة هادي. كاينه بزاف الناس كيتصلوا بيا كيقولوا لي يعني ما كتجيبش شي حاجة رخيصه، راه يعني الشقق عندنا ابتداء من 35 مليون، وعندنا الفيلات ابتداء من 172 مليون، وعندنا يعني المنازل المستقلة ابتداء من 120 مليون، وكاينه اللي سفلي بوحدها كتبقى ب 68 مليون. يعني هاد الاثمنه اللي كاينه راه هي اللي كاينه في السوق يعني. وكنقدم التحية وشكرا لكم كاملين على المتابعة ديالكم لينا. كنتمناو اننا نكونوا تلقائيين وعفويين معكم، ونكونوا كان ندخلوا لكم يعني، وكندخلوا في ديوركم وكندخلوا لقلوبكم. حنا عارفين ان الناس كيشاهدونا من التليفونات، تيشاهدونا من الطابليت، تيشاهدونا من la télévision smart، كيشاهدونا. حنا كنتمناو نكونوا كتحسوا بينا وكاننا من العائلة ديالكم، ويكون يعني تعرفوا علينا اكثر. وكل مرة كنديروا فيديوهات يعني باش تعرفوا شكون هو الزهواني اسكان. بالنسبة للناس اللي يعني كيسولوا على العقارات ديالهم راهم كيتواصلوا معنا، راه حنا كنعطيوهم كل حاجة يعني كيف ما هي وكيف ما كيتمناوها. يعني راه الا دخلتوا la chaîne ديالنا راه كتدخلوا السرا تلقاو يعني كتلقاو الشقق بوحدهم، كتلقاو الفيلات بوحدهم، كتلقاو نصائح عقارية بوحدها، كتلقاو يعني حتى الجولات اللي كنقوموا بها عبر المدينة ديال قنيطره. راه بعض المرة راه كنديروها يعني live باش كنحاولوا نقربوا الناس من العقار ديالهم، وكنقربوهم من القنيطره، وكنقربوهم من بعض انحاء ديال القنيطره. كيف ما كتشوفوا حنا طلعنا للسطح، ودابا حنا نهبطوا la cave يعني باش تشوفوا معنا la cave ديال هاد الفيلا هادي. la cave اللي فيه la cuisine وفيه chambre وفيه كراج طوموبيل وفيه صالون يعني. وجريده اللي كاينه على برا راها يعني دايزه ب la musique، هي هذه جريدة. يعني الفيلا خصها واحد البريكولات ديال الصباغه فقط، وحتى اللي بغى انه يزيد شي حاجة راه كل واحد كيبقى الاختيار ديالو وكيبقى على قد الجيب ديالو. حنا اللي كنشوفوه كنوصلوه لكم، وانتم راكم القرار كيبقى لكم، يعني نتوما اللي كتقرروا. هنا كاينه واحد الطواليت اللي لتحت في la cuisine، وكاينه هاد la cuisine هادي في la cave، وكاينه واحد الجليسه اللي كاينه في la cuisine مع واحد الصالون اللي غنشوفوه مع بعضياتنا. وهادي راها كتطل على شارع اللي قريبه لمدرسة العرفان. حتى الشراجم ديال la cave راهم شراجم كبارين، يعني الضوء راه داخل، ولا البني ديالها صراحة بني يعني صحيح. يعني هادي كيف قلنا كتخصها واحد الرتوش يعني ديال الصباغه، واللي بغى يبدل شي حاجة واللي يقلب ال design ديالها هذيك الساعة راه يعني تخسر على قد جيبك. هذا هو الصالون اللي كاينه في la cave. ودابا رحنا غادي نخرجوا باش نشوفوها من برا، يعني كيفاش دايرة من برا. من برا اللي هذا هو الطواليت اللي كاينه لتحت في la cave، وكيف تتشوفوا هذا هو هذه هي الجريدة اللي على برا كيف تتشوفوا. وكاينه. الكراج طوموبيل. هذه هي من برا كيف ما كتشوفوا معنا، يعني الكراج عاد الباب ديال الجريدة اللي هي هذه. كنتمناو اننا دائما نكونوا معكم في المستوى ونكونوا كنقدموا لكم كل حاجة كيف ما هي، وما تنساوش باننا راه الحاجة اللي من القلب راها كتوصل للقلب. وبالنسبة للناس اللي مهتمين بهذا العنصر هذا، يعني فيلا صغيرة، راه ما عليهم الا الاتصال بالارقام الظاهرة على الشاشة. كيف تتشوفوا معنا هذا هو الكراج ديال السيارة اللي هو هذا كراج كبير راك تتشوفوا معنا. وما تنساوش باش تابوناو معنا، تضغطوا على زر الاشتراك باش دائما فيما نحطوا شي حاجة جديدة توصلكم. والسلام عليكم.